اخوان، بالنسبة للسيارات تاع الفولكس فاجن اللي تابع للتوران، تيغوان، كادي، كاع الطوموبيلات اخوتي ديال الفولكس فاجن، من يمشي لك la clim، climatiseur ما يبقاش اخويا يخدم، يبقى تعطيك غير الحموان. يكون خدام، ضربه وحده يمشي لك ال climatiseur ما يبقاش يبرد. donc غادي تمشي عند ال électricien، كاين اخويا اللي غادي يبدل لك ال compresseur، كاين اللي غادي يقول لك الغاز، كاين اللي غادي يقول لك بزاف احتمالات يعني يديروا هاد ال défaut هذا. mais خوتي، خويا العزيز، غادي نعطيك ال défaut اللي كيديرها فيهم بزاف. انا مرارا وتكرارا وانا كنلقى غير هاد المشكل هذا، وبغيت ن partager معكم. قبل اخويا العزيز ما نوريك هذيك العفسة كما يقولوا الجزائريين، دير داك abonner وخلي شي like وشي تعليق زوين، وما تنساش حركة ال explore هي المهمة الاخوان باش تدعموني حتى انا، باش نبقى ان شاء الله كل مرة نخلي لكم الجديد، ندير لكم الجديد، وفي نفس الوقت يستافدوا حتى الاخوان الاخرين معانا. يلا خويا العزيز، تبع معايا la vidéo. ها هو ال défaut خويا العزيز، ها هو ال défaut ساهل ماهل. شوف هاد ال boulon هذا خويا، ديال هاد ال boulon اخويا ديال l'embrayage ديال ال compresseur، كما كتشوف ها هو مرخوف. كي ترخف اخويا هاد ال boulon هذا، l'embrayage كيكحز هنا، واخا حتى كان la bobine كتجبدو باش ي amorcer، باش يبقى يدور l'embrayage مع ال courroie، باش يبقى يدور الغاز باش يبرد ال climatiseur، ما كيبقاش يبرد. وهاد ال défaut هذا خويا يبدلوا لك عليه ال compresseur، يسونجيو لك الغاز، يقوموها لك في 2000 درهم، 3000 درهم. وانت يا المدلول اللي قلت لي راك تفرش الصنعه، راه غادي يبقى يجي بنادم ويقول لك ها واش تريقل لي. انا ما كنفرش الصنعه، انايا كنوعي الناس وكنزيد ننشر الفائدة باش الناس ما يبقاوش يصرفوا فلوسهم على الاخوة الخاوي. تحياتي للرجال، تحياتي للناس اللي مدعميني. يلا خوتي العزاز، نخليكم، راه عندي شوية خدمه. طولت عليكم في هذا الفيديو شويه، بصح فيديو مفيد. بالنسبة للناس اللي تمشي لل climatiseur، تكون خدامه غادي خويا في الطريق حتى تمشي لل climatiseur، روح اخويا vérifier هذا ال boulon هذا، ما تخسر لا 200 الف لا 300 لا 500. يلا تحياتي لكم، والى عجبك la vidéo ما تنساش الشروط، والسلام عليكم ورحمة الله.